السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. على بالي راني من العام اللي فات ما درت فيديو جديد، ولكن الحاجة اللي خلتني نوض من السبات تاعي هي عوده المخضرم رضا المدينة 16. رضا City 16 solo contre كاع la cité وصحاب la cité. زعما هادو la cité عايشين كي love story، ولادهم جايحين عقلية papi mamie، 406 كوبا وال portable جايزي. بصح الله غالب، كنت نبيع في الفيستات imperméables عند دادي بريشوك. فيستا imperméable حبيبي، فيستا imperméable. وماشي هو فقط، بل عندنا شخصية جديدة واللي هي بنته تحت اسم آنيا الكارتي 16. راني بزاف فرحانة كي طلقوا سراح بابا. وكما يقول المثل، ذلك الشبل من ذاك الأسد. بس كيما راك عزيزي المشاهد، قبل ما تكمل الفيديو بغيت نطلب منك طلب بسيط، هو انك تروح تشترك دروك، parce que الا وصلنا 1000 abonnés غادي ندير حفلة تاع كرواسون. من التالي دروك غادي نطرطقها كرواسون تما، ماذا بيك اشترك باش نوصلوا 1000 abonnés. يا روح كمل الفيديو. عودة اسطورية بمسلسل باسم المهاجر اللي حشم باش يسميه الحراق او احوال الناس ربعه. الشخصيات في هذا المسلسل تقريبا كاع instagrameuses، وفي ميزكم انتم شكون الشخصية الرئيسيه؟ ريفكا. مرحبا بك في العاب العقل. انا ما تسرعوش، خلينا نتفرجوه من بعد نعطيكم الراي تاعي. خوتي غنية عليها copyright، تسمى انا غادي ندير لكم غنية من عندي. اول حاجة راني نلاحظها من بعد الغنية البشعة اللي راني نسمع فيها هي الشخصيات اللي راهم يمثلوا في هذا المسلسل. Hold me close till I get up. خوتي هذا intro ولا شاه؟ انا كملت ماكله والحلقة مازال ما تبدا. الملخص تاع المسلسل كاع حطوه في ال intro. اخراج رضا المدينة 16. هذا معلومة. Hell no, man. What the fuck, man? من نيتك دروك ال intro في 5 دقائق كمل بالسيف باش كمل، ودروك زادو خبطونا publicité تاع 2 دقائق، 7 دقائق غير البداية. مازال ما تفرجت، مازال ما درت والو. الى حد الان كلشي راه normal، زعما مقدمه عادية كيما اي مسلسل. تاك باغي تفهم القصة في اول 5 دقائق، باين بلي ما غاديش تفهم القصة في اول 5 دقائق. الله يعفو عليك. دروك كان يقول لها دعي لي ربي يغفر لي، سيد قرا على غير كمل هضرته وراح شحال قار خونا مين هداش. خويا رضا شو هاد التمطيط بالفاضي وما سلكتاش. جماعة جماعة. حبيبة زيتون دور العشاء. واش كاين؟ وانا علاش نخليك تقعد تخدمي ولا درامك؟ خلاصو بسبة القمار. والله ما سمعتك. بسبة القمار. هيا نضحكوا كامل هي. دقيقة دقيقة، اصبرت شوية، كاين زوج صوالح شوكاوني انا دروك. كيفاش الراجل يقول لمرته وراهم دراهمك، والمراة تقول لهم دراهمي راحوا في القمار؟ ماشي راهم عاكسين الادوار زعما؟ لا واش غلط سكريبت رضا؟ عطيني هذيك السلسلة. فكر ديك اللقطة تاع مين قال ديدي لماه اعطيني دراهم. اعطيني دراهم. تاع خوتي بيناتنا دروك انت تتفرج هذه اللقطة مع باباك في طابلة واحدة، يا والله يدير لك كيما هذه المرأة. تبان لي ماشي يصير هذا الطفل مي غادي يكبر غادي يولي criminel. 5 minutes later. اياه من البداية تاع الحلقة بدينا في القتيلات. سيد قتل باباه، رسلة عند ربي يتحاسب. سرقوني سلسلتي، عاونوني خويا. حبس كيمارك. خوتي، عندي واحد التحدي لكم بزاف شباب. اول واحد يصنع reel في الانستا ولا في التيك توك من اي فيديو من فيديوهاتي ويطاقيني هنا ويجيب اكثر من 100,000 مشاهدة، غادي نحط اسمه في ال banner تاعي تاع la chaîne لمدة سمانة complète. منها تدعموني ومنها كاع الناس تشوف اسمك. اي روح كمل الفيديو. يا درا قلت لكم كبر ولا خاين؟ مخرج، انا مخرج ولا مشي مخرج؟ مخرج. سما قطوطة يبانوا احنا ماناش نبانوا. الحمد لله على سلامتك يا عمي سعيد. يا عمي سعيد، يبان الناس ملاح، هذا باينه بلي غادي يموت في اخر المسلسل، باين باينه. شو دايما الشخصيات الملاح تلقى رضا يقتلهم مع التالي، منهم هذا عمي سعيد، باينه بلي غادي يموت. درك هذا مازال غير يجري، راه من اللي بدا المسلسل وهو يجري، راه غير ما عياش. انا نجري، الدولة تجري، انا نجري. والله jeunesse كاع couleur. او شكون خاصاني؟ تخلوني نكولوري احلامي، نبدل الديكور. الحنجره المصديه. والله جمعت وجدك ليهم. تحتمت عليا. واش اللي تحتمت؟ مول الشونطي حاوزني ويما مريضة، ما كاش منين نشري لها دواء. ديت عليهم سلعة نبيعها وبحرتها ودوكم يحوسوا على دراهم. هادي سبا، هادي سبا. واش la marque بعيد على ال secteur ديالك؟ خرج لي طفل نعاونو les secteurs ديالي. تصرف في ضمانتي. تسمى هذا الطفل جا عند خاساني باش يحامي عليه. صح بيناتنا دروك، انت بكامل قواك العقليه تروح عند خاساني يحامي عليك؟ شويه على قولنا رضا سيتي سايز. ما حبيتش تفهم. عندك جبدي خدمي تاع بطاطا جايين يدابزو بيه. 影分身の術。 مالا نروح. هذا وين بانت الشخصية الرئيسية الأولى في القصة، اللي هي بنت رضا المدينة 16، اللي عيطولها آنيا الكارتي 16. راهي طيب في المحاجب باينة. فهمتش ما كمل، هادو les modèles ما عجبوكش؟ ماريا، حبيت حاجه واحده اخرى. خوتي، انا سوق نسا خاطيني، تسمى غادي يسكيبي هذه la partie، اصلا sujet تاع نسا فيهم شوي. خالتي جميلة، نعرف واحد la page تبيع des modèles بزاف شابين، شوفي. Veste imperméable. انا طفيت الغاز. شنو؟ What? La première fois في حياتي نشوف facture تاع الغاز غالي على l'électricité. Bro, what are you talking about, man? من وين تا الغاز يجي غالي؟ هذه راهي طيب في كاطو ولا تطلع فيه صاروخ؟ انا تعرف بلي رضا ما يستعرفش بالمنطق. بصح هكا تهضر معايا، تعايرني بطلاقي؟ كنت نتمسخر معاها برك. غاضتني مسكينه، قالت لها بلي كنت غير نزعق معاها، اما انا كي زعقوا معايا قطعوا عليا الغاز. يا درا الزعاقه كي دايره. ايه بصح الزعاقه تاع شيرات ناقصه. انا خويا من نبغوا نزعقوا مع بعضانا، اللي يموت الاول ماشي راجل. هذه هي الزعاقه تاع الصح، ماشي تروحي تقطعي عليها الغاز. ما قلت. ايا دوك نعاود لك، عندي une urgence. صح. كوباله في عقلها. شد يدك، نخلعك. وشنو؟ هذيك والو. ناسيم خويا يهضر مع 100 طفله في الثانيه، ما يزعقش، وزيد عندك صاحبه من تحت راه ميت بالقنطه، راه قانط. نسيم. راني نسمع فيك. وش بك؟ غير الخير؟ رؤوف، لازم نروح. وين تروح؟ وين تجي؟ وين تجي؟ وين تجي؟ وين تجي الكوفيد؟ وين تجي؟ وين؟ مالا نروح. نسيم مريض، الساعة كوبا الطفلة هذيك في عقلها، وزاد عندك صاحبها منا خرج لها في عقلها. بالك imaginez تكون في l'urgence هكا، كات لك الضر، مريض ميت كاره، من بعد يجي الدكتور هكا يفوت عليك، من بعد يفحت لك في عقلك، مشي تدخل فيه بالضرب. ايه هذا درك هذه كاينه من هذه اللقطة، صاحبها قال وراك رايح، وراك رايح. وين تروح؟ مادامني انا المحقق كونان كما تعرفوني نتوقع شا غادي يصرى، غادي نتوقع لكم دروك شا غادي يصرى. شو هو عطاوه الفيزا، صاي راه ميت بالسعاده، وعندك من الغد ما راح تخطب له، باينه باينه. على حسب علمي غادي يروح ويخليها، باين بلي غادي يروح يخليها. زواج ولا فيزا؟ باينه بلي الفيزا، الكابا، الهربه، الغربه، اوروبا. وهنا تكمل الحلقه الاولى من مسلسل المهاجر، وثاني la fin تاع الفيديو تاعنا. الى عجبك الفيديو ما تنساش دير j'aime و abonner. تلاقاو في الفيديو الجاي وصحة عيدكم. ايش يا اخو، نقول لك حاجه. Oui.